هاي القمصله ام ال2000، شمرها خلهن يفتحنها، شمرها خلهن يفتحنها. يلا روحا روحا، ذبلهم هناك حتى يلحق اللي غادي. يلا اوقف لحظه، شقه شقه شقه. ها الكم الكم، راح افتح. ده روحا روحا اللي غادي، ادري بيكم والله ادري بيكم. يلا عيني، هاي اي قمصله سعرها 2000 دينار، قمصله جديدة standard. تمام، دقلبها يا اخوي، دقلبها بعد اخوك، اقلبها، افتح بعد، افتح بعد، يلا افتح بعد، يلا روح جيب لك بعد وافتح، بس لا تخليهن يدمغن بالقاع. افتح لك بعد وجبة، افتح لك بعد، افتح لك 10 بعد غيرها. يلا يلا افتح افتح بعد، افتح بعد. اللهم صل على محمد. يلا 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 اخوتي، ما طولهم ملتهيات هاي، شوفوهم جاي قلبا. يلا اللهم صل على محمد. روح وديها، روح وديها. ما تيجي تفتح، افتح هاي، افتح وين بالله. يلا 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 عيني، هاي ب 240، الباله كلها ب 240. هذا جديد مو باله حتى عدل. افتح هاي، افتح هاي، افتح هاي، افتح هاي. القطعة ب 2000، الباله الكاملة ب 240. هذا جديد ما ملبوس. تمام، كل شيء بيه، قياساته محير، الوانه محير، كل قطعه ما تشبه الثانية. يلا افتح افتح افتح، طق هاي، طقها طقها. تمام تمام تمام. هي شنو ما تقول لي غير تفتحها عدل. يلا هاك، هاي عسكرية. يلا يلا يلا، شوف هاي المختلفة. يلا شيل والله، دورها على الجهة الثانية. بالعافية، ب 2000 دينار، خلي ياخذون. شوف هاي القطعة بقياسات كبيرة وصغيره، هذا كله ب 2000. هسه غيري وخرا راح يطلعن، وعلي راح تطلعن وتبلني. اروح انا هناك، احنا نجيب الشيء. يلا هاك راوينا هاي والله. كم هاك هاك، وين يلا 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 بالعافية. هاي هاي ريتها، هاك شمرها. هي شنو هاي السوداء؟ السوداء ايش طلعت السوداء؟ يلا عيني، القطعة ب 2000 دينار، قرار عندي خير من الله. فد شوي راح اسوي بجاي نسائية مثل ما قلنا. شوف هاي القطعة مختلفة، هاي الولد حجزها بالعافية عليك، اخذاها قبلك. يلا خايف قضت كيسه شمرك فيه بلك يلا دم الوساخ. السلام عليكم، حياكم الله. هسه كسرنا باله، هاي الباله سعر القطعة 2000 دينار. تمام، اللي يطلب باله كاملة سعرها 240، تجي مشكل. يروح روح كسرنا، تجي مشكل. اهل الجملة اهل المفرد هاي تفيدكم. طبعا نسوي لكم عرض ثاني، العرض مثل ما تشوفون هذا 1 2 3 4 5، ذول الخمسة هذا ال package كامل تاخذونه بقيمة 10,000 دينار. النيله الزرقاء او تاخذون لوكس مثل ما تشوفون. هاي ايش قد؟ ذن 5 اشكال اللي هو شي يجي بيه، لا والله هم 6 مو 5. ذن الستة ب 10,000. ايش بيه؟ بيه مقشر وبيه حمام، هاي حاجتين، وبيه املاح، املاح الحجم الكبير كيلو وربع. هاي ايش قد صار؟ 3 حاجات. عندي هنا بعد شنو؟ كريم مبيض مناطق حساسة، هاي صار 4 وهاي صار 5. لا والله حسابي غلط، ذنيت 2 وهذا 1 3 4 5. تمام، وهذا السادس مالتهن هديه مثل ما تشوفون. هذا ال package كله اللي يحب يطلبه توصل 6 قطع بقيمة 10,000 دينار. بالنسبة للعالم اللي تسال على مكاني، فمكاني بغداد مدينة الصدر القياره قطاع 21 مصرف الدم. انا قبال مصرف الدم، هذا مصرف الدم قبالي قطاع 22، انا قطاع 21. تمام، هاي مثل ما تشوفون العالم هم زين صايرين اللي غاد، انا ما اخليهم هنا لان هذا جامع ساعة واحد يسوي له قدر. هذا المجمع مالتي اليوم الاناره طافية، سنتر ومجمع بيت الكحل.